الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول لا حول ولا أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة. لا. حي على لا حول ولا قوة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر. Jimmy Janan request accept ka. قل لا إله إلا الله اللهم رب العالمين والتام والصلاة قائمة سيدنا محمد Imran Hussein request accept करो भाई. Fezan Haq request accept करो. بس ته اوس په موږ دا سنت کو بیا به نه پس ان شاء الله خطبه کې کېدای شي لا راشو.